السلام عليكم وصباح الخير عليكم خاوتنا العزاز، les amis، متتبعين من حداده لحداده، باينة toujours كالعادة والعواد. خاوتنا اليوم ال solde، اليوم جبت لكم ال solde مع الصباح من قلب الحدث direct، اليوم en direct من قلب الحدث. l'affaire هايك descendu les trois pièces في شباب 100 mille، 100 mille، 100 mille. هاي كميات 300 direct، trois pièces ب100,000 خاوتي. les couleurs وشنو top، les couleurs تاعها كيما راكم تشوفوا، les motifs قوه، les couleurs ما تحكيش، راهي عالم تاع الوان هنا، عالم راهي عالم تاع الوان. هادي 100,000 خاوتي، trois pièces ب100,000. كاينه هاي دخلتنا بضاعة ما شاء الله خاوتي، هذه خضراء ما تراطيش. هاي 100,000. 100 mille، هذه دارت 100,000 خاوتنا. هاي ليك descendu les trois pièces ب les couleurs وكاع. زيد هاي ليك، زدنا الناس اللي راح يهبلتني على ال rideau كوزينه بال rideau تاعو. كوزينه بال rideau تاعو. هاوليك خاوتنا، طلعوا غير هكذا بكرو. ها ندخل. غيروه les motifs، واش نقول لكم واش نخلي. هاي الله يبارك ما شاء الله، سلعه في اللوز، في الواعر، في الشباب. هاي خاوتنا، ها هذه هي trois pièces بال rideau تاعها. طلع عنا ال rideau، هاي حاجة شابه. ها الشاف. شوما بطاطا ثانية. شو الارض بطاطا راه شحال كان؟ 120. شحال راه اليوم؟ اليوم راه باطل باطل. سميتنا تاع بطاطا، بطاطا راهي غالية. assorti هي ال motif، كل واحد عنده ال rideau تاعو. هاي حاجة شابه ما شاء الله. هاي trois pièces ب rideau كوزينه. شحال هذا خالد؟ 200,000 برك. هذا 200 خاوتنا، دار 200,000. هذا ثاني. هذا motif كاع les motifs. وهامي les motifs واش كيما راكم تشوفوا. ثلاثة السمانة هذه ما تراطيش خاوتنا، راهي تلعب في قوة. tapis تاع 650، 550. قلنا هذه descendu ب 100، هاي trois pièces ب100,000، فيها ال ovale وفيها carré. أو دخلنا العالم القوة. هذا tapis بال descendu. راهم مكموندين. اللي راهم يحوسوا عليه راهم مكموندين وخاوتنا هامليك. او دخلنا tapis بقوة. هاوليك هذا كبير 650 والصغير 550. هاي la commande، قول لهم العشية يجوا ولا غدوه الصباح. الناس اللي يحب، اللي راح تحوس، كاين الناس اللي يحوسوا على ال tapis، اروحوا اليوم عشية ولا يا دير commande يجي. l'essentiel tapis راه دخلوا صاي. هذا واش راح نقول لكم، 650، 550. هذا واش دخل tapis كل ما دخل حاجة، ما دخل. لا. tapis كل مازال. مازال ان شاء الله. هكذا خاوتي، partagez هذا الفيديو maximum، فرحوني فرحكم فرحوني، يعطيكم الصحة. السلام عليكم، جمعه مباركة.